ثقيلة شوي، بس هي عبارة عن شعار البطولة. وفيها طبعا كأس العرب، وهذه كلها مذهب، وهذا مرصع باللولو، وهذه اللي كانت عنابية. قلبناها خضراء بعد ما وفيها أحرف موطني اللي هي الأغنية العربية المشهورة كلها. يعني وطبعا يجي معاها العلم. يجي معاها العلم. وطبعا بحكم أن الجزائر هي ما أخذت البطولة، الآن السارية عندكم وممكن تحتفظون فيها وتسلمونها حق المستقبل إذا صارت بطولة ثانية. أنا ما أعرف إذا بتصير إن شاء الله. هذه التقاليد للأحسن تقاليد اللي تقرب لنا. شلت السياسة. صلحوا لي يا عزيزي. احنا شفنا كيف كانت الجماهير مع بعض. شكرا لكم. شكرا لكم. شكرا لكم.